سلام كما يوعلكم كلكم تخاتلتي أنا سلام اللخص قبر مسكن سلام كتكون له بحالتي من تسفية مباركسي لما عندن إشتن تاريخ الدليل بزعوا حنت حفتنا أبعاد وعيات ركبنا خمسة قطعم كانوا كاو حوات أنيسا مالتيو زخونتي حنتي محزايا إلى إياه بمسنجر صحيفات ليمو حاجز ندل لنا إيالاتني محزايا مو خاب حوا أقطعم مستقل يسرح نيرو جين محدارو مسحفتي نيرو إن خمجت أم كوننا الشيطان محلتي خوينو تنيسا خاعة بق دحري لما كرت نجري ليش دشتور حق جرو تتنسجن كتصدق يعني را زي وقت حتى نجري اللي مستشفى حكمنا تخدتون بق أيو يوردي لما لو لخنا ما يجعلت كيدا وناي بق عايزي سيك خنا يخلي أي وردن بق أيوة هم يجرشوا كوزي محرنا أي البهل خم جرشوا لا حكمنا خيدا بقى ولدي يما لا ما صحي قال خن بينا لهم خمزي لهم نشتن تسفاهيهم وخاو خمجت أم كوين خاء بق أبو أحمد لخونا مدحانيت كتولع دليا ختصد دليا خاء قدم زولدته قال عني بأوبريشني أوليدا إن حزب أوبريشن سلازولدت بحكم بزو خنينيع مدحانيت كعا خنوردين خليلهم زمدكواتر فريح مالتيو كما قد أنكو إنو جن بقى تسفهي وما عايزخي أنوسدينا لمعوي كن هو إنا قال إلوما هما قد أنكو إنو وليداتو مالتيو زو العاب أوبريشني أوليداتو ولي أندي كتشكرك بتعمين تسيئت لك على تايمو يخبهال ناشيت عن معالتي كحوا خينا ياو وليدا حدا ورحا غير الله مالتيو بقامو يلموا مسولت قا خامي غير يخت غرفيه تخيل محاتي تما كامي غير يمخو غرفو انسي بعيني ري خامي غير يخو غرفو لا من صح نجر اتياس باي بقى تواص حق ديايلهم دقم خوين ايو تاي ما كغبر تاي كيخغبر تفطيرو على حستاي كغبر يلم تسفع نيروم تو بقى تنسحيا نجر يلم حاسيوم مالتيو أما جرش إجن ورقة صحيفة قال قديفات لهم بقى مولي قاوت يا قديفاتها با انتعي لولا أنا سي تايمو الخزارة وسي تا ملسسين الله تعالى من ما يقولكوا ويبونت إن حاجة زيد لنا اللي يلعتنا تقال عس حاجة زيد لنا اللي لما حبي قال دخلوا وسدا حنتني جن دكتوري أبعلا كواز حمنا من نقاط اللي جن حاجة زنا أنت عن حالي من خداونتين بزح نجارت كن حاجة زيد لي أي شيء هذا جن زم أو حكمنا يا زل حد والحجيرة يحوحوا قالوا مالتي وعلتم كم دكتور إن حادثنا محب ده نجبراس خمي يوم دولو أنا ساخ عاس ندعي تخدا خمي جيرا يا حمزي جيرا ندعي همي جيرا أو قريفة تخيدا بعين خولد كامتشم كاول خنوخن عند حر وليد كيس تايم مخو جبريو أو ميمر أنا شيطان معلت زو على وسي انت حرسي تايم مخو جبر خينو إنا واحد تايم مخ بهال حقو زنيات بالله نحجزها مالتيو شتبي حاجزنا تعالى حدا جزء عواصحكم دختوني كل تعامتات تقبر ندعي تدفرتها عاملة يتزاروا لا ندعي دقيم خوين نديو بقى خامل قات يمولا كنت على عجين كمل ليلو خواصحيو هذا جن واقع حالي الخونا نجارات ونزهز عن ندلي حاجزنا أيام زولو مالتيو زام حدا أخم إلى يوم معتي بمسنجر أنا كيراتني أو هوسبيتال حدوا أي زلة هزان تهد أخ مهليتي أتبهل مهليت تجي يا أتبهل ودا خمزيلا رجاب مخدا منم بهل أيك علي كحوا وليدكي كحوكي خمزي لخيت بهل ايوه جن اتو بحد وجن جن انا تزفر حسي مقع هوتا زي اتفقت
ካብ ሓወይት እንሳይላ ህይወታን ኳ ዘየጥፍአት ንትቆልዓ ከዓ ሲፍቱ ሆስፒታል ከምዚላ ሓዲጋት ብመሃዳሲ ማለተይ ሲ ብሓደ ወገንሲ እንኳ ዘይደውረየቶ ሒዛተ ዘይወፀት እሞ እንኳ ከምዚ ክበሃል የላሲ እንኳ ዘይደውረየቶ ኣብቱ ጎደናታት ዝድብረ ዘሎ ከባፅሕየ ወዲላ ተሓቢኣ ኣብቲ ሆስፒታል ለሲ ተሓቢኣ እንኳ ዘይደውረየቶ በቃ ሓደ ወገንሲ ኣብቲ መስተሽፋዓት እያ ከምዚ ኢሎም ስለለተዋውዕዋ ንመሓብሓቢ ክነልኪ ኢና ሰበይነ ፍልጠልኪ ምናምን እዮም ኢሎም ዋመሲሉን እምበር ብስሩ በቃ ዋላ ህይወታ ክትጥፍእ ዝተቀራሪባ እያ ነይራ እያለዋለትና ነይራ ታምሓዝኣ ማለት እዩ ብስሩ ኣብቲ ሕክምና መስከረት እዚ ኣይኮንን ምስልዋ ማንጨለት ከዓ ኸይዳ ኣብቲ ማንጨለት ከዓ ኣብኡ ተተሓፂብካሲ ወርድ እዩ ተባሂላ ኸይዳ ኣብኡ ኣይተመሰለላይ በቃ ትቆልዓ ብዝጋቢሮሲ ተፈጠር ኢልዎ እዩ በቃ ዘይደኸመቶ ነገር የለይ ላትኒ ዘይደኸመቶ ነገር የለይ ግን ተፈጠር ኢልዎ ትቆልዓ ግን በቃ ኣይኮነላይ ሳተም ከዓ ይዝኺ ላምሕሕ ወስድ ኢና ጥራሕ ውለድዮ በዓልትና ነዋፅሖ ኢና ውለድልና ጥራሕ ኢሎም እዮም በቃ ኩሉኡ ናጠበራ እዩ ነይሩዎ ከምኡ ምሰላ ከዓ ንእሽተን ንእሽተን ሓሲባ በቃ ታይሞ ወሊደ ክህቦም እየ ልምባል እያ ሓሳባ ነይራ ካብኡ ምስ ወለደት ግን ብዓይኒ ርእዩስ ከመይ ገይረ እዮም ምኽወኩም ኢላ ነይራ ከዓ ተናሲሓ እያ ነይራ እናበለትኒ ኣብ መጨረሻኡ ግን በቃ ገዲፋትና ኸይና ወረቐት ፅሒፋ በቃ ዌለይ እዚ ቆልዓ ዝኾነ ነገር ከይወፅሖ ቱ ከምዘላ ፅሒፋ መግዳፋ ከዓሲ ብጣዕሚ እዩ ዘሕስብ ነት ድፍረታ ማለተይ ከምዚ ማላሲ ኣድኒቀያ ሓደ ነገር ከይኾን ወላዳ ካብ ሓዋ ይኹን እምበር ሓደ ነገር ከይኾንስ ኢላ ገዲፋ ማለት እዩ እና ለዚ ህፃን ንተሓጋገዝ ማለት እዩ ንሓግዘ ለዚ ህፃን ወግሓሊ ብብቃዕሜና ወላ 10 ቅርሺ ትኹን ብብቃዕሜና ንሓግዞ እዚ እንታይ ዝበሃል እዚ ከዓ ክሰደልኩም እየ ኢላላ ክሰደልኩም እየ እንድሕር ልሕግዝ ሰበልዩ ኮይኑ ንክሰደልክ እየ እሞ ዋላ ብፌስቡክ ሸር ክንብሎ ኢና ወይ ከዓ ዋላ ብፌስቡክ ከኣት እየ እሞ ብላይቭ ገለ እተልኩም ከዓ ከኣት እየ እሞ ክንነጋገር ኢና ምንም ችግር የብሉ ኩሉ ነገር ዋላ ግልጽ ገይረ ክናገር ይኽእል እየ እያትኒ እና ኣካውንት ክልየ ጠፊእኒ እንዲዩ بقولت خمسة لا تسمع له خير له خذ هسأنك على لسي لسنة تداربت بريكرسي في فيسبوك عري قال له خص على فيسبوك رعاه الدور وريدو مالتيو زخنا النيو قلمت أيك همزة هتسأن دكتور حقيقات تجلست قلمت أيك أنا تجورا رأني روح يجرو جريفات لنا خيرنا على السمع يعني رتا دكتور مالتيو نعم خامتي يقولكم أنا سلمزرا وكاس بيلن إنه بقولت تدفير كامزرا وكاسي أيبولكوا ويني أخو مالتيو بعدين سدنجي سبك أتوز أنا قاعد تسدلي لا سدنجي سيبك بقولت قالي يا عائلتها مالتيو الخنا يكون ولا قالوا يكون ودي يكون سيا أهم شيء تفوتير اللي زوالعة نحجز بك نحجز زوالعسي نحجزه زهت أنا مالتيو أو عدوى يزركوا مالتيو خوراتي زي أخوي لي مزيه